تذب المصلايه وقوم نشال قويويش حرامي، راسك كأنه خرزة مال الفساد، دقوم فاسد. شلك بهذا الدرب مال الدين؟ سبحتك وحدريتك ومصلايتك والله اكبر. انت غير حرام الدواب، انت غير خاين، انت غير راسك كأنه خرزة مال الفساد، غير قضيت الوادم قضيان الفايز ابو الفايز، انت غير قاضي الوادم بالفايز. انت شلك بهذا الدرب؟ والله لو تبني بيت الله من جديد، ولو تتلفلف بشرشف الكعبة، ولو اسبحك ببير زمزم، وانت تسوي صلح الحديبية وتوقع عليه، ما يغفر لك رب العالمين. انت غير الملائكة فوق صافنين عليك، هذا جاي يسوي ذهب مرتك بكته وبعته، الوادم ما خلصانه منك، القنينه مال غاز بايقها، الدواب الحلال بايقه، اشتغلت بالغذائيه بكت الحصة، اشتغلت بالسوق بكت الوادم، بالفايز تشتغل، شكو شي حرمنه مع مين؟ مال نوادي ليليه. تعال لي، انت غير حرامي، انت غير نشال، انت جاي تكذب على الله، تكذب على الوادم، قاعد وحدريتك ويا الله. تقوم كافي تذب المصلايه نشال فيسد. انت مرتك خاينها وي جارتك وي قرايبك وي قرايبها، انت عندك الخيانة نسكافيه، انت عندك كلام الله كتاب التاريخ، انت تروح للعباس تحلف عبالك حالف بصيدليه، كذاب خاين فاسد، دعوف المصلايه، دعوف درب الله الوادم، تعرفك شنو انت نشال ويويش كافي. لا لا ما يصير، ما نقبل تلزم الدين وانت نشال، انت تاريخك اسود ولحد الان نشال، زلمة شايب مربي لك اظفر و24 ساعة ما سالمه منك لا مرة ولا جاهل، تفتر ورا الوادم وتطلب الفايز وماكل حق الوادم، انت حق اخوتك اكلته، دقوم كافي عاد نشال. الله اكبر. وبالزياره صاير لي حمله دار كل خميس بالزيارة، نشال فيسد، راسك كأنه خرزة مال الفساد. والله الحرمانه تمشي بدمك، انت لو بيدك تبوق طليان يعقوب، لو هناك مكانهم، انت لو صح لك القبة مال ابو عبد الله الذهب تاخذها ورايه العباس وما تهتم. نشال دقوم كافي عاد علينا ملينا. متابعه واكسب لور، تحياتي لكم. صمموا لي على هذا المقطع وسووا لي عليه tweak.